كنسنا المعقر. تفضل تفضل هنا. أرجح أن صاحبك الملك الفلك لا يحظى بمثل هذا الطعام في داخل القلعة. ألا توافقني؟ اسقه الماء يا برنقش، لعل الكنس بحاجة إلى الشراب. اشرب اشرب ولا تخف، ليس مسموم. أه أه أه. السم سلاح الجبناء، وإذا أردنا قتلك قتلناك قتلة تليق بمقام الكنس وتليق بنا أيضا. إنه من جنسك فرنسي واسمه برنقش. لا تعجب، لقد تربى عندنا ونحن نحسن معاملة الخدم، وهو لا يعرف له أهلا فيكم. لقد أصبح منا، أليس كذلك يا برنقش؟ خدمة الأمير غاية المراد والشرف يا سيدي. ترى لو أمرتك بقتل الكنس هل تفعل؟ لو أمرني الأمير بإهلاك نفسي لفعلت. ما الذي غير وجهك أيها الكنس؟ أخشية القتل أم خشية أن تقتل بيد خادم من جنسك فتكون ميتة لا مجد فيها؟ لا تخف، ولكن ادعو الله أن يلهم صاحبك الملك الفلك بعض الحكمة. من يدري، ربما حقن بذلك دمك ودمه. ألا ترى أن حياتك وحياة مقدميكم الذين أصلناهم تساوي الحصن؟ لن يسلمك الحصن حتى ولو أنزلناه بقتلك أمام السور وتحت بصره. اسمع أيها الأمير، تستطيع أن تقتلني الآن إن شئت، ولكني لن أكون وسيلتك إلى الملك الحصن. لا بأس عليك، اجلس واستمتع بالشراب. اجلس. على كل حال أفضل أن أفوز بالغلبة، وما هي إلا أيام القلائل حتى تنفذ المؤونة بالغلب، ولعل الجوع يفعل هناك ما تفعل مجانيقنا من خارج السور.